عليكم بأي مكان جاء هذا زوجتك هسه يطيب ان شاء الله صار زمان يجي. واذا مرضت فهو يشفيني واذا مرضت فهو يشفيني وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خسارا. هذا النبي صلى الله عليه وسلم الجن مثل الريح عسى يطيب ان شاء الله باذن الله. هسه طلع الجن هذا ما بي مرض عضوي عنده مرض روحي. يا ايها الناس ساعدوني حتى نفتح مستشفى ناخذ العالم حتى ما ياكل نفسه. هسه يطيب باذن الله تعالى. اخرج يا عدو الله، اخرج يا ايها الجن، اخرج يا ايها الجن. هسه باذن اخوان شاكر بالدعاء. هذه هي فيها الجن الاخوه صاروا يشيلون القار. النبي صلى الله عليه وسلم الجن مثل الريح والعين مثل الريح والسحر مثل الريح. هسه يطيب استاذ خلي احنا عودنا نفعل هنا. هسه يطيب ان شاء الله تعالى. ما مصطفى ازرق يدرس. السلام عليكم اختي. تعالي هنا. شو اسمك؟ صفا. تعالي ايدك مره ثانيه سميك استاذ. تعالي هنا. اذا جيت تحرك باذن الله. واذا مرضت فهو يشفيني واذا مرضت خلي صلي على النبي. يلا جماعه بصوت يدك. اللهم صل على محمد وال محمد. يلا افتح عيونك قل لا اله الا الله. محمد فرحان. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كان استاذ